عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، وان شاء الله الناس الكل تكونوا بخير وسويت. اليوم باش نعملوا جينواز تنجح معاكم بقدرة الله من أول مرة، ونعملوا بها جاتو بنين برشا. عندي ثلاثة كعبات عظم، فصلت الأصفر وحده والأبيض وحده. الأصفر زدت عليه زوز مغارف كبار سكر، شوية ملح، باكو سكر vanille، 75 مليلتر زيت نباتي، 150 مليلتر حليب يكون بحرارة الغرفة، 6 مغارف كبار فرينة عليهم باكو خميرة مرطبات. نخلط كل شيء مع بعضه، وبعد نخلي هذه على جنب. وتويكا باش نطلعوا المرانج اللي هو متكون من ابيض البيض، عليهم زوز مغارف كبار سكر، قرصة ملح. المرانج طلع معايا. تويكا باش نخلط كل شيء مع بعضه، ويلزم كي نخلطه من اللوطه للفوق باش تنجح معانا الجينواز. ما بقالي تويكا باش نحطها في ال four قرابة 25 دقيقة على 180 درجه. ça y est حضرت معايا كيما تراو، جات طرية وخفيفة على الاخر. نخليها تبرد وبعديك نزين الجاتو نتاعي. عندي crème chantilly بنكهه ال fraise، وانتم اي نكهة تحبوا عليها، وعندي شوية غله، شوية كيوي، وشوية خوخ. كملت زينت الجاتو نتاعي، جات بنينه على الاخر. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وصحة لي وصحة ليكم، وبسلامه.